طبقت تركيب أجهزة شيلي على نظام الانتركم والنتائج كانت ممتازة. استفدت منها بمجرد ضغط أي شخص على جرس الانتركم راح أستلم تنبيه، بالإضافة إنه الكاميرا راح تفتح بشكل أوتوماتيكي. والخيار الأقوى إنه راح يجيني سؤال على الهاتف إذا كنت أرغب في فتح باب العمارة. راح أضغط موافق الآن. وفي حال كان جاييني ضيف أو موظف توصيل، بإمكاني أفعل تايمر مؤقت لفتح الباب بشكل أوتوماتيكي لمدة نصف ساعة عند الضغط على زر الانتركم الخاص بمنزلي. وأيضا من المزايا الإضافية أنه بإمكاني أفتح قفل الباب من خلال سمارت تاج من سامسونج. مجرد الضغط عليها راح يفتح الباب بشكل أوتوماتيكي وراح تضوي إنارة الدرج. تابعونا على قناة اليوتيوب وي سمارت عشان نعملكم الفيديو كامل عن هذا الموضوع، وشجعونا باللايك والسبسكرايب.